السلام عليكم، مرحبا بكم في التتمه ديال السيري ديال تصحيح لو ليكزام فينال 2016 فاريون 1. دابا مع لا كيستيون نيميرو 5 اللي اشنو مطلوب فيه هو نديرو لابيل واحد البروسيدير اللي صايبناها بالنسبه لا كيستيون 3 في الدوسي 1. وهاد لا فورميلير كونتيان ان غريل بور افيشي لو ريزولتا ديال البروسيدير. الوغ غنديرو واحد الداتا غريد ونافيشيو فيها الريزولتا اللي غادي ترجع لينا في الريزلت ديال هذيك لا بروسيدير. بون، اول حاجه نمشيو نشوفوا لا بروسيدير ديالنا هي هذه. قال لك بروسيدير غتافيشي لينا لي بارتيسيباسيون، غتافيشي لينا المونطون و لو نون ديال بارتيسيباسيون بالنسبه لاني كورون. متفقين؟ الوغ هي هذه لا روكيت تنسيليكتيو لو نون و المونطون ديال بارتيسيباسيون، وكذلك بالنسبه لا دات. هذه هي لا دات ديالنا، هذا هو الكونديسيون. بالنسبه خاصها تكون عندها لا دات كورون يعني اكتيف يير بوان جيت ديت، وحنا غادي نعطيوه الاي دي هنا كوم بارامتر. هو الاي دي اللي عطينا في ديك لا بروسيدير. الوغ غادي نمشيو للادو ديالنا، غادي نديرو كيستيون 5. كيستيون 5 غادي ناجوتيو فيه واحد الجريد و بوطون مع واحد تكست بوكس. عندنا الاي دي، تنعطيو الاي دي وتنديرو افيشي في هاد الجريد هذا. يعني دابا نديرو الخدمه ديالنا ديال لابيل ديال هذيك لا بروسيدير. كيف قلنا دائما تتكون عندنا هاد لا فورم هادي موجدينها وكنحطوها هنا. دابا فين غادي نديرو لا روكيت ديالنا. اول حاجه بعدا ديكلاريو هادو، وهنا اشنو هي لا روكيت ديالنا. احنا ما عندنا في بلاصه لا روكيت تنكتبوا سميه ديال البروسيدير. متفقين؟ الوغ غادي سميناها هي كيستيون 3، نتاكدوا منها. هي سميتها 3 وعندها بارامتر. هنا البارامتر كناخذوا لو ميم نون ديال البارامتر في البروسيدير. متفقين؟ الوغ هي هذه لا كوموند ديالنا. كنجيو دابا هي ديال لا بروسيدير، كنجيو دابا كنعرفوا ليه، تنقولوا ليه راه التيب ديالها راه بروسيدير، ماشي بغينا نصيبو روكيت عاديه. متفقين حتى لهنا؟ الوغ اشنو غادي نديرو؟ غادي نكتبو دابا سي ان تي بوان كوموند تايب. حنا هذيك التكست حيت ديجا كتبنا التكست هو فاش نكتبو سميه ديال البروسيدير، ولكن حنا هنا نقصنا علينا كتبنا كوموند بوان كونيكسيون. ها هي، و كوموند تكست هو هذا. دابا كوموند تيب. الوغ كوموند تيب هي غادي تكون كوموند تايب بوان ستوريد بروسيدير. الوغ هي حنا عرفنا ليه دابا بانها راه تيب بروسيدير. متفقين؟ الوغ دابا حنا عرفنا بروسيدير، دابا بقات لينا البارامتر اللي في هذاك البروسيدير. الوغ اشنو غادي نديرو؟ غادي ناجوتيو واحد البروسيدير، غادي نديرو اسكيال بارامتر، غادي نسميو بي 1 ايكال نيو بارامتر اللي اشنو هي السميه ديالو في البروسيدير هي هذه اي دي كومبان. كناخذوها كما هي وكن نعطيوه هنا من غادي ياخذها الاي دي يعني int بوان بارز، وكنجيبوه ليه من text box 1 بوان text. الوغ دابا اشنو بقى لينا هو ناجوتيو هاد البارامتر، ولكن من الاحسن نعرفوا ان هاد التيب ديال هاد البارامتر راه بارامتر input ماشي output. الوغ تنديرو بي بوان 1 باش نحددو الديريكسيون ديالو ديريكشن ايكال بارامتر ديريكشن. الوغ هنا ما غاديش تطلع ليا اشنو خاصني ندير. خاصني نمشي ندير يوزين سيستم داتا، ما درناش كاينه غير داتا كليون اسكيل كليون. الوغ غنزيدو داتا وغادي نجيو دابا نديرو بارامتر direction point input.
متفقين؟ الوغ ها هي عرفنا ليه بانها بارامتر دونطري، وكنديرو دابا سي ان دي بوان بارامتر بوان اد، وكان اجوتيو هذيك البي البارامتر بالنسبه البارامتر ديالنا. الوغ دابا اش بغينا بانه ليكزيكسيون ديالها نجيبوه ونافيشيو فواحد جريد فيو. الوغ تنفتحو لا كونيكسيون، كنديرو اسكيل داتا ريدر دي ار ايكالا لينا سي ان دي بوان اكزيكيوت ريدر. متفقين؟ الوغ من بعد ما اكزيكيتيناها نديرو واحد داتا تيبل تي ايكالا نيو اوكي نيو داتا تيبل ديالنا. اشنو نديرو تي بوان لود، وغادي نعمرو فيها هذيك الدي ار ونسد، وغادي نجيو دابا ونديرو جريد داتا جريد فيو 1 بوان داتا سورس ايكالا تي. اوكي وغادي نسدو دابا ديك الدي ار بوان، نديرو لها دي ار بوان كلوز، ونمشيو دابا ليو المنيو ديالنا مع لا كيستيون 5. الوغ في لا كيستيون 5 كنجيبو هنا كيستيون 5 نديرو ليكزيكسيون ديالو دابا. الوغ في لا كيستيون 5 غادي نعطيو مثلا الاي دي قال لك كونت، غنعطيو نيميرو 1، وغادي نديرو لافيشاج غادي يعطيني المونطون ديال البارتيسيباسيون او والبارتيسيبون السميه ديالو. وبهذا تنكونوا كملنا لا كيستيون 5، ونشوفكم في لا كيستيون 6، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى.